أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن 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 والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. بسم الله الرحمن الرحيم. أسحر هذا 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 أفأنتم لا تبصرون؟ أسحر هذا أفأنتم لا تبصرون؟ How is the head? I don't feel pain now. It just looks like, it was here. It moved, the pain moved from here, and the head is very light now. The head is very light. دحور ولهم عذاب واصب والصافات صفا الزاجرات زجرا. بسم الله والصلاة على رسول الله. ليف يا عدو الله. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما، رب السماوات وما بينهما ورب المشارق. إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. شيطان مارد شيطان مارد شيطان مارد. والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إن زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا. الله ولي الذين آمنوا. الله ولي الذين آمنوا. الله ولي الذين آمنوا. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.